في لا دوزيام بارتي في اوردر اي اوبيراسيون غنشوفو l'ordre et la multiplication. L'ordre et la multiplication. Donc si on a A et B des nombres rationnels, A supérieur ou égal à B, donc بالنسبة لا multiplication ناخذ واحد المثال بالاعداد باش يبان لينا مزيان وعاد نطبقوه على القاعدة. إلا خدينا مثلا 8 أكبر من شي عدد 4 مثلا، قلنا إلا زدنا ونقصنا ما كيتبدلش الترتيب. نديرو دابا الضرب نشوفوا واش غادي يتبدل الترتيب ولا لا ونحكموا على القاعدة. نديرو مثلا لا ملتيبليكاسيون فوا 3، هنا لا ملتيبليكاسيون فوا 3. إذا شنو غتعطينا في النتيجة؟ 8 في 3 24 و 4 في 3 12. شكون يكبر؟ باقا عندنا الجهة هادي كبر. نديرو مثلا اون ملتيبليكاسيون اخرى فوا واحد العدد على ان دومي، هنا فوا ان دومي. هنا بحال كنديرو القسمة بطريقة غير مباشرة بطريقة الضرب، حيت اصلا القسمة هي ضرب في عدد صغار من واحد. القسمة هي ضرب في عدد أصغر من واحد. إذا في عوض ما نقولو غنديرو القسمة، إذا ملي كنقولو لا ملتيبليكاسيون راه داخلة فيها اون ميم طون لا ديفيزيون. دونك هنا بحال درنا غنقسمو هاد الجهة على جوج وهاد الجهة نقسمو على جوج. إذا 24 مقسومة على جوج هي 12، الجهة الأخرى 12 مقسومة على 2 6. دونك شنو كنلاحظو؟ بلي إلا درنا الضرب في عدد ولا القسمة على عدد، إذا هنا بحال قسمنا على واحد، قسمنا على جوج. إذا ملي كنقول مثلا 30 مقسومة على 5 راه بحالها هياش بحال 30 مضروبة، غنكتبها من الجهة الأخرى، بحالها هي شنو منين جات من 30 مضروبة في 1 على 5. 30 في 1 30 على 5. إذا أي عدد مقسوم راه بحالها مضروب في عدد صغار من 1. 24 على 2 12، 12 على 2 هي 6. باقا عندنا 12 أكبر من 6. دونك شنو نقدروا نقولوا؟ نقدروا نفهموا أن الترتيب لا يتغير إلا كان عندنا هذا العدد اللي ضربنا فيه ولا قسمنا عليه بوزيتيف. دابا نشوفوا إلا كان لو نومبر نيجاتيف، ناخذوا نفس العدد 8 على 4. 8 أكبر من 4. إذا ضربنا دابا في عدد، ضربنا في واحد العدد نيجاتيف، 8 كبر من 4. ستريكتومون ماشي مشكل. نديرو هنا ملتيبلي فوا موان 2 ولا موان 3. هنا ملتيبلي فوا موان 3. شحال غتولي عندنا النتيجة؟ موان 3 فوا 8 سي موان 24. 4 فوا موان 3 سي موان 4 فوا 3 سي 12. شكون يكبر؟ 12 ولا موان 24؟ طبيعة الحال سي موان 12. Donc si on fait la multiplication par un nombre négatif، إلا درنا التكرار بواحد العدد سالب، طبيعة الحال راه داك اللي تيكون كبير كيولي هو الصغير، اللي غتولي عندنا موان 12 كبر من موان 24. نديرو لا division. Si on multiplie fois 1 sur 6 وهنا fois 1 sur moins 1 sur 6 moins 1 sur 6 moins 1 sur 6، شنو غنضربو؟ 8 وهنا شحال؟ 4. نشوفو شكون كبر. شحال 8 في 1؟ 8 في 1 8 مقسومة على 6، غنديرو هاد 24 ماشي مشكل. 8 مقسومة على 6، 8 في 1 هي ناقص 8 على 6، 4 في 1 هي ناقص 4 على 6. شكون يكبر؟ المقام بحال. إذا ساهل باش نقارنو البسط، بما أن كاينة الموان راه داك الصغير هو الكبير. إذا موان 4 كانت عندنا هنا 8 هي اللي كبر. مني بدينا ب 8 كبر، باش غنساليو ناقص 4 أكبر. إذا ناقص 4 أكبر كنلاحظوا باللي لوغدر سو شونج. هنايا تاني لوغدر سو شونج. شنو كيعني هذا؟ أننا مني كنضربو داخله فيها حتى القسمة، كنضربو أو كنقسمو على واحد العدد، خصنا نشوفو واش هذاك العدد اللي دخلنا بوزيتيف وبيان نيجاتيف. دونك عندنا سي A supérieur ou égal à B. Si on fait la multiplication, عندنا deux choses. Si on multiplie fois
K et K un nombre positif, donc on a deux choses ou là deux choix. Si K est positif, شنو K داك العدد اللي غنضربو في A ou B. Si K est positif, donc A l'ordre اللي كان ديال A و B غادي يبقى هو نفسه، غتبقى الجهة تاع أكبر من الجهة تاع B، واخا نضربو هاد الجهة في K ونضربو هاد الجهة في K لحقاش K سي ان نومبر بوزيتيف. كيف ما شفنا في هاد جوج حالات الأولين، ضربنا في واحد العدد ولا قسمنا على واحد العدد، لأن K يقدر يكون عدد صغار من واحد يعني قسمة، وبالتالي l'ordre ne se change pas. On garde la même inégalité. L'inégalité كتبقى كيف ما كانت. أما إلا كان K négatif, le deuxième حالة. Au deuxième cas هي لكان K négatif. Si K est négatif, donc شنو غنلاحظوا باللي l'ordre se change. كان بادي عندنا أكبر من B، غيولي عندنا الجهة ديال B هي اللي كبر من جهة A. وغنقولوا شنو هنا ضربنا شنو اللي غير هذا الترتيب؟ غيروا الضرب في عدد K سالب. ضربوا تغيير ولا تغير الترتيب هنا. L'ordre se change parce qu'on a multiplié fois un nombre négatif K. Donc في الضرب وفي القسمة خاصني نرد البال. في المعادلة ما كانش عندنا مشكل، ملي كنا كنخدموا المعادلة AX زائد B تساوي صفر، قلنا كنديروا زائد وناقص كنحولوها، الضرب والقسمة كنحولوها لأن هنا كاينة تساوي، ما كانش عندنا مشكل. ولكن في الترتيب إلا كانت جهة كبار وجهة صغار كيتغير عندنا الترتيب، لأن احتمال ديال أكبر وأصغر كيولي وارد. إذا on fait un exemple. Donc l'exemple, on a ici comme exemple, on a A inférieur ou égal 2 sur 3 et B inférieur ou égal moins 5 sur 4. La question c'est de montrer que 3A est inférieur ou égal à 2 et moins 7B supérieur ou égal à 35 sur 4. Donc كل وحده بوحدها، هذه غنبينوا بها البروميير لحقاش عندها علاقه ب A، هذه بطبيعه الحال عندها علاقه ب B. اذا الاولى شنو غنلاحظوا؟ بلي كانت عندنا A دائما كنلاحظ شنو الفرق ما بين هنا وهنا، وغادي يبان لي الجواب. كانت عندي A، شنو هي النتيجه؟ هي 3A. دونك شنو وقع ل A؟ on a multiplié A fois 3. donc غنقول لي on a A اذا غنديروا كل جهه بوحدها. on a A inférieur ou égal 2 sur 3, on peut, et puisque 3 supérieur ou égal à 0, donc on peut خصنا ديما نحاولوا نديروا سطر واحد اخر باش الا كان الترتيب خصو يتغير من يدخل هذاك العدد الموجب او السالب. اذا غنقولوا on a 3 supérieur à 0 بطبيعه الحال شي حاجه بديهيه، 3 اكبر من صفر. دونك علاش قلناها؟ غير باش نقولوا باللي الترتيب ما غاديش يتبدل. 2 sur 3 وغندخلوا هذيك 3 اللي قلنا on multiplie ici fois 3 et on multiplie ici fois 3 بحيث l'ordre ne se change pas. الترتيب غادي يبقى هو هذاك، الجهه الكبيره تبقى هي هذيك والجهه الصغيره تبقى هي هذيك. وشنو غنلاحظوا؟ 3 fois A c'est 3A inférieur ou égal, donc 3 هنا sur 3 on peut simplifier par 3 et ça serait, la résultat serait 2. Donc 3A est inférieur ou égal à 2, donc c'est la même résultat qu'on voudrait. La deuxième, عندنا B. شنو كنلاحظوا باللي B شنو وقع ل B؟ ولات moins 7B. donc شنو درنا ليها؟ on a multiplié B fois moins 7. donc on a B inférieur ou égal à moins 5 sur 4. Ça signifie quoi? Ça signifie que B, on peut la multiplier par moins 7. Ou moins 7 positif ou bien négatif. طبيعة الحال négatif أصغر من الصفر. بما أنها أصغر من الصفر donc l'ordre se change. moins ولا غتولي B ملي غنملتيبليوها فوا 7 غتولي أكبر أو تساوي الجهة الأخرى ديال ناقص 5 على 4. هاد الجهات بجوج شنو وقع ليهم؟
بجوجهم غاديين يضربوا في موان 7. داكشي علاش هنا حتى هنا موان 7. اذا واحد القضيه ردوا ليها البال هو اننا مني ندخلوا العدد سالب او ندخلوا العدد الموجب، هنا نشوف واش غادي يتغير الترتيب ولا لا. العدد الموجب ماشي مشكل، ولكن في الترتيب هنا راه قبل ما نحسب راه هذا ولا سالب ولا هو الكبير، ماشي تا نحسب في الاخر عاد نغير الرمز. خاصني نغير الرمز. امتى يتغير هذا الرمز؟ يتغير ان فوا هاد ناقص 7 ولا هاد العدد السالب يدخل هنايا في الدار. اذا النتيجه هي ناقص 7 بي بطبيعه الحال سوبيريور او ايكال هنا موان فوا موان، موان 5 فوا موان 7 سي بلوس 5 فوا 7 سي 37 35 sur 4. دونك نفس النتيجه اللي طلبوا منا وغنكونوا جاوبنا على ليكزامبل. وغتكون هذه هي نهايه الفقره الاولى والثانيه. بقات لينا فقره ديال donc comme ça on peut donc comme ça on a déterminé donc comme ça on a fini la deuxième partie ordre et opération. On a fait les différentes opérations, la somme, la soustraction, la division, la multiplication. La somme et la division c'est la même propriété, et multiplication et la division c'est la même propriété. اذا كخلاصه الضرب ردوا ليه البال، لان الجمع والطرح ما كيوقع فيه حتى شي مشكل. الجمع والطرح تقدر تزيد واحد العدد او تنقص عدد من طرفي المتفاوته دون ان تتغير المتفاوته. ولكن الا عندي الضرب وتنقول حتى القسمه، لان ملي كنقول بي و سي نقدر نقول مقسومه على ك. مقسومه على ك شنو كتعني؟ مقسومه على ك راه هي مضروبه في واحد على ك. المقسومه على ك راه كتعني مضروبه في واحد على ك، ولا ك كتساوي واحد على واحد العدد، يعني عدد صغر من واحد. لا سوم لا ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون خصنا نرد البال واش هاد العدد اللي ضربت فيه او قسمت عليه واش موجب ولا سالب. كان موجب ما غتغيرش الترتيب، كان سالب خاصني نغير الترتيب كيف ما شفنا في هاد جوج حالات. اذا نلتقي مع لا ديرنيير partie اللي هي l'encadrement. Il reste